لسه داخلين دلوقتي السنترال بارك. السنترال بارك اللي تعتبر اكبر بارك في نيويورك، لسه داخلينها دلوقتي النهارده، علشان خاطر النهارده يوم الاحد او الويكند عندهم. فطبعا كل الناس موجوده هنا يعني كده كده الدخول مجاني ببلاش خالص. انت مش محتاج ان انت تدفع اي حاجه. هنا بتروح تنقي السبوت او المكان اللي انت عايز تقعد فيه زي كده بالظبط، وتقعد وتقضي رحلتك وتعمل البيكنيك بتاعتك. النهارده عشان يوم الاحد فالدنيا زحمه جدا. الناس كلها في كل حته، مزيكا، اكل، في كل حته. بس اهم حاجه لقيتها هنا هي ان مفيش زباله. مفيش زباله خالص، او يعني هو في باسكتس بتاعت الزباله والكلام ده كله، بس مفيش ناس بترمي زباله على الارض. دي بصراحه يعني حاجه بهرتني جدا، ان المكان نظيف رغم الزحمه الكبيره اللي موجوده هنا. يعني بصوا كده يا جماعه، بصوا الزحمه، بصوا الزحمه. ناس بترقص، ناس جايه تقضي الويكند بتاعها. معرفش المكان بيبقى على طول كده في الايام العاديه ولا لا، لكن ممكن يجي في الايام العاديه ونشوف. لكن ما اظنش خالص، لان الناس النهارده عندها الاشغال بتاعها. الناس عندها الشغل بتاعها في الايام العاديه، مش في الويكند. النهارده عشان الويكند ويوم الاحد، فالناس كلها جايه هنا، جايه تنبسط. اللي خارج مع اصحابه، اللي خارج مع حبيبته. الناس بتعمل اللي هي عايزاه. ناس بتجري، ناس بتلعب رياضه. كان في بره ناس بتسوق عجل، وناس بتجري، وناس بتلعب كوره زي العيال اللي هناك دي. زي الناس اللي هناك دي بيلعبوا كوره. في اللي بيلعب بيسبول، اللي بيلعب رجبي، اللي بيلعب كرة قدم. هنخش دلوقتي مكان يعني الناس كلها متجمعة فيه. خلي بالكوا ان السنترال بارك هي مكان كبير جدا. يعني مكان يعني عمرك ما هتعرف تخلصه مثلا في مرة واحدة. المكان يعني هو مش صغير خالص ان انت تلف في يوم واحد، او ممكن تلف في يوم واحد بس تمشي كتير جدا. في بحيرات، وفي ريزرفوار، وفي اماكن حلوه. بصوا كده المكان ده اللي احنا داخلينه، ناخد كده جوله فيه بشكل سريع. بصوا الناس، بصوا الناس قد ايه، ناس كتير. ممكن دي اسمها شيب ميدو. ممكن نخش كده. ناس هنا قاعدين بيلعبوا. احنا وقت الغروب، دي الجولدن اور، فالناس كلها جايه هنا تنبسط بوقتها. هو ده الشعب الامريكي، هو ده الشعب الامريكي واللي بيعملوه. لو خدتوا بالكم المكان نظيف، نظيف جدا. ناس بتلعب كوره، ناس بتلعب مع الكلاب بتاعتها، تمشوا، ناس قاعده حتى لو لوحدها. ناس جايه تنبسط بوقتها، شغلوا المزيكا بتاعتهم. روقان والله، روقان. كل الناس قاعدين، يعني كل واحد في حاله. اللي قاعد لوحده، والاتنين اللي قاعدين مع بعض لوحدهم برضو، واللي بيجروا ويلعبوا. بصوا الناس اللي بتجري دي. وبعد كل ده في بقى حوالينا العمارات العالية. منهاتن بقى، هنا اساسا في وسط منهاتن. اللي نايم واللي بيلعب واللي بيضحك واللي بيتكلم واللي بيحب. تحفة بصراحة. المكان هنا تحفة تحفة تحفة. تحفة يا جماعة. دي تقريبا أكبر مساحة، أو مش أكبر مساحة خضراء، بس
ده مكان من اماكن التجمعات اللي الناس بتفضل ان هي تقعد فيه، ان هنا يعني مفيش يعني صخور، او هي كلها هنا عشب، كل اللي هنا عشب، فالناس تقدر ان هي تقعد وتستريح في القعده بتاعتها وهم هنا. بعد كل ده انا اللي شدتني بصراحه منظر العمارات اللي هناك ده اللي بعد الشجر. البلد هنا عامله المساحه دي يعني في وسط الغابه اللي حوالين والعمارات العاليه. المساحه دي محدش يقدر يجي ناحيتها، محدش يقدر ياخد جزء منها ولو حتى صغير. ليه؟ علشان خاطر الشعب هنا يعني ده مكان ترفيه. تخيلوا مثلا الناس لو عايزه تروح تتفسح في مكان مجاني مش عايزين يدفعوا فيه فلوس، مثلا هيروحوا فين؟ فمفيش مكان احسن من المكان ده. الناس هنا كلها قاعده براحتها. يعني لو كنت صورت لكم الصبح بدري كنتوا هتلاقوا ناس كتيره فارشين وبياخدوا صن باث او حمام شمس، لان النهارده برضو الشمس واضحه مش مغيمه، فناس كتير هنا بقى جايه بقى مبسوطه. اليومين اللي فاتوا كانوا برد، فالنهارده الناس بقى خرجت من بيوتها، جايين يتفسحوا، جايين يلعبوا ويهزروا ويضحكوا. وهي دي دي الاجواء يا جماعه. ده السنترال بارك. كده احنا خرجنا من المكان اللي احنا كنا فيه اللي هو ده، ودلوقتي طلعنا بقى على يعني هو في زي شارع كده، شارع موجود في نص سنترال بارك. تعالوا نشوف الشارع ده بيتعمل فيه ايه او الناس بتعمل فيه ايه. بصوا كده، ناس بتجري تلعب رياضه، في عجل. شايفين الزحمه ازاي؟ في اشاره مرور هنا علشان خاطر العجل، عشان خاطر برضو العجل يعني ما يحصلش اي حوادث ما بين مثلا العجل والناس، فدي الاشاره دي. هنا كده نمشي نروح الناحيه اللي هناك كده نشوف مثلا فيها ايه. احنا صورنا الناحيه اللي هناك، الناحيه اللي فيها العمارات. بص العمارات في كل حته، الابراج، ناطحات السحاب محاوطه السنترال بارك في كل حاجه، كل حته. يعني هنا حته يعني مسموح بالعربيات ان هي تخشها، ممكن احنا ملناش دعوه بيها. يعني هنا العربيه الاساسيه ما ينفعش ان هي تدخل، هي الحته دي بس. هنا ماشيين وسط الزحمه، وسط البشر، ناس كتيره هنا. معرفش بصراحه لو في العادي اساسا الناس في الايام اللي هي غير الويك اند، غير الايام اللي هما بيشتغلوا فيها، بيبقوا موجودين برضو ولا لا. بس خلينا ماشيين كده وخلينا نشوف. ناس بتجري، ناس مبسوطة بالجو، مبسوطة بيوم الأجازة بتاعتها. تحفة بصراحة. أنا مبسوط بالمكان ده، يعني تقريبا أكتر من أي مكان تاني. مكان حلو، مكان خطير أوي بصراحة. هنا الناحية التانية مرات. هنا يعتبر احنا جبنا آخر السنترال بارك أو السنترال بارك كده من الناحية الشمالية. ممكن نعدي الشارع الناحية التانية، إشارة مفتوحة نقدر إن احنا نعدي، بس حتى لو إشارة مفتوحة
استنى الناس دي ونعدي. ده مكان جديد برضه لسه واصلينه دلوقتي. سامعين المزيكا عالية ازاي؟ هنا كده نروح نشوف ايه القصة هناك او بيعملوا ايه هناك. ناخد مثلا الشارع ده، الشارع ده كده نتمشى فيه. بصوا المزيكا اللي هناك، هي غالبا مزيكا من جامايكا. كده موسيقى كاريبية من جزر الكاريبي، جامايكا بقى على ترينيداد اند توباجو. ممكن نروح نشوف هناك كده. المزيكا والانبساط في كل حتة، في كل حتة. في عربية بوليس هنا ورانا، دي تأمين بقى للمكان. دي دي العربيات اللي بيبقى مكتوب عليها NYPD اهي، نيويورك بوليس ديبارتمنت، تأمينا للمكان علشان خاطر يعني معدل الجريمة عامة في نيويورك وأمريكا كلها عالية. سهل جدا إن حد يمتلك مسدس، لأن أساسا يعني هي دي أمريكا، هي دي أمريكا بلد الحريات. الناس عادي جدا إن هي تشيل مسدسات في كل حتة، فلازم يكون طبعا في تأمين. خلينا نتمشى ونشوف المكان اللي احنا رايحينه ده. خلينا نشوف. ممكن ننزل عند المكان ده ونشوف ايه اللي موجود تحت. المكان هو مش مستوي على فكرة، المكان يعني في يعني حتت عالية وحتت واطية، يبقوا عاملين فيها يعني زي كباري وكده. ده تراس كمان، نص كمان. المزيكا والانبساط، ناس فرحانة، ناس يعملوا كل اللي نفسهم فيه.
هي دي سنترال بارك، هي دي اجواء سنترال بارك. على فكره احنا كده وتقريبا لسه يعني ما مشيناش في يعني عشر السنترال بارك نفسها. مكان كبير ومهما تمشي فيه هتشوف حاجات كتير وهتشوف ناس كتير بالذات في الويكندز. و عندك مثلا هناك ده مراكب، ممكن مثلا لو انتوا شلة صحاب تأجروها، او لو انتوا مثلا 2 كابل مثلا ممكن تاخدوا واحدة لوحدكم وتعملوا زي كاياكينج او تجديف في البحيرة دي. مكان كبير وجميل جدا. يعني انت مثلا عندك الناحية دي عندك العمارات والابراج العالية، عندك الناحية دي تحسك ان انت دخلت تايلاند مثلا او غابة استوائية. في دايفرستي وفي تنوع كبير جدا في المكان ده. مثلا هنا رحنا دول سلاحف، دول سلاحف بتعوم هنا. بص سلاحف. دي سنترال بارك، كان خطير خطير خطير. عمرك ما تزهق مهما جيت هنا. تلاقي كل مرة هتيجي هتلاقي حاجة ان انت تعملها. دلوقتي احنا وصلنا عند الريزرفوار اللي موجود في السنترال بارك. يعني انا اتمشيت حتى يعني المسافه اللي احنا اتمشيناها من اول الفيديو لغايه اخره دلوقتي، حتى الجزء اللي انا ما صورتوش برضو مش كتير. يعني هو ممكن يبقى كتير بالنسبه لي، لكن هو برضو في الاول وفي الاخر يعني ما يجيش غير جزء صغير جدا في السنترال بارك. مكان كبير كبير قوي. ده الريزرفوار. الناس خلاص كده هنا كانت قاعدة، ناس كانت كتير الصبح، دلوقتي الناس مشيت، خلاص الدنيا بتليل و المفروض ان هما خلاص بقى بيروحوا بيخرجوا. ناس هنا يعني هي ناس بتروح، في ناس كتيرة بتروح بدري، بالذات الناس اللي بشرتهم بيضاء، الناس اللي بشرتهم سمراء لا يعني ما بيبقاش فارق معاهم قوي، بيقعدوا. بس فهي دي القصة كلها. دلوقتي احنا نمشي كده بقى شوية، نمشي حبة حلوين ونخرج من السنترال بارك. دلوقتي احنا وصلنا عند جزء في تمثال بتاع أليس إن وندرلاند. يعني لو عارفين الفيلم أو الرواية، فده التمثال بتاعها. يعني الأطفال كانت قاعدة بتلعب طول اليوم، طالعين بقى وبيتصوروا وبيلعبوا على التمثال زي كده زي ما انتوا شايفين. بصوا كده الناس بتلعب، الناس مبسوطة. ناس مبسوطة، ناس بتلعب. بس كده البارك بدأت انها تفضل، الناس بدأت انها تروح خلاص كده. فده الوقت برضو بتاعنا ان احنا نروح احنا كمان، نطلع من هنا ونشوف ايه اللي ممكن نلاقيه بره.
مكان خطير يا جماعة، خطير خطير بالليل، الأنوار منورة والدنيا هادية، خطير بجد. ناس كبيرة، ناس عواجيز، ناس شباب، أطفال، كل دول موجودين هنا. مكان بيضم الجميع، كل الناس تقدر إن هي تيجي وتنبسط هنا. تحفة تحفة بصراحة. كل ده ومجاني، يعني انت مش محتاج ان انت تدفع مليم، بس ممكن تشتري اكل، ممكن تجيب اكلك، ما بتدفعش اي حاجة هنا. والمكان خطير، فسحة رهيبة جدا هنا في نيويورك. كل ده كان مليان ناس الصبح.